بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. أيها الجمع الكريم، يا من خرجتم تعلنون غضبكم لانتهاك حرمة المصحف المقدس، تحيي جماعة الإخوان المسلمون موقفكم المشرف وغضبتكم المشروعة، وتؤكد أن غضبتكم غضبة حق، وتحيي انحيازكم لنصرة دينه. وتؤكد جماعة الإخوان أن القرآن الكريم كلام الله إلى الناس كافة، وكان من واجب البشرية الحائرة المعذبة أن تفزع إليه لتقتبس من هديه نورا، في إطار من حرية الاعتقاد التي شرعها وأرسى دعائمها الإسلام، حيث قال تعالى: لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، وقال تعالى: لكم دينكم ولي دين. وتؤكد أن من يسيئون إلى القرآن يفعلون ذلك إما جهلا بهذا الكتاب وإعجازه وأسراره، فهو كتاب لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. أو غيرة وحسدا أن ينزل عليكم من خير من ربكم، أو عداوة، يقول تعالى: قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء، والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم عمى. وجهل الناس بالإسلام علاجه في الدعوة إلى الله لإرشاد الناس، فتحدثوا عن عظمة دينكم وكتابكم. أما الحسد والغيرة والعداوة فمجالهم في الضغط السياسي والقانوني والمقاطعة الاقتصادية، لإجبارهم على وقف تلك الأعمال المشينة. أيها الحضور الكرام، أيها المسلمون، إن الهجوم على مقدساتنا إنما هو اختبار لغيرتنا ومروءتنا وشجاعتنا، وهو اختبار كذلك لتمسكنا بديننا، فلندافع عن قرآننا ونبينا وكل مقدساتنا بكل شجاعة، ولنجعل الهجوم على المقدسات موسما للتعريف بالقرآن والتفكر في معجزاته وأسراره. يقول تعالى: لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. وختاما، نطالب الدول والحكومات باستخدام أدواتها الدبلوماسية والقانونية في الضغط على الدول الراعية لخطاب الكراهية، للتمييز بين حرية التعبير وحرية الاعتداء على عقائد الآخرين. كما نطالب الأمم المتحدة والبرلمان الأوروبي بالعمل على إصدار تشريعات صارمة بشأن هذه الجرائم، حفظا للسلم والأمن في المجتمعات، وتطبيق معايير حقوق الإنسان، ومحاربة التمييز، وترسيخ احترام الأديان. الله غايتنا، الرسول قدوتنا، القرآن دستورنا، والله أكبر ولله الحمد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.